السلام عليكم. توا باش نعديكم فيديو برجولية يقطع القلب والله العظيم. déjà مرأة كبيرة عمرها 95 سنة، يا رسول الله، لا ثم لا والي لا بلدية. تي من قوة الفيديو شفته سوفي، معناتها تسمى هذه راهي عبارة تونسية، راهي معناتها عندها دارها في تونس. قالت لي هذه باش نجيبها، المرأة عمرها 95 سنة، قالت لي باش نجيبها وباش نعمل لها فيزا ونخليها تجي تعيش معنا بحذايا لهنا. والله العظيم قسما بالله عرفت كيفاش شيء حي. باش نعديكم الفيديو شوفوه، والله شيء والله bizarre، والله ما vraiment ما عندي ما لقيتش باش نقول. معناتها مرأة كبيرة كيما هكا مسكينة غلقت في وسط دارها، والله عيب. شوفوا شوفوا عندي جاي. دخلت كل شيء دخل في الفرش. ولا قصي. هذه هي تونس. كان خرجناها خير. ودي لا ما نجموش يا راجل، ولا ما نجموش، ما نجموش ومن غادي ما نجموش. باهي، هذا نحيته هذا. هشام، ايه ايه، ما تسيبش ما تسيبش. ما تخافش، ما تخافش يا لاباس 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 لاباس. لازم الفرش يمشي غادي، تعرف تمشي غادي شويه شويه، يحزن عليها بالشيرتين. هاي. حطيه هشام. اسمع خويا. لا ثاني تعال، استنى استنى، تعال نقول لك. جيب الطاولة. طيب بعد شويه تاني وخر يا وجه. لا من غير ما توخر بالفرش، لا تكون انت برا. زيد شويه، زيد، هز هز، استنى، هز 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 مع هزوا مع بعضكم. هكاك خير، يعطيك الصحة. دقيقة برك. هكاك خير، يعطيك الصحة. أما شنو اللوحة؟ شنو مهتوه؟ رسالتي الى رئيس الجمهورية: انت كبير. يعطيكم عصبة، يعطيكم عصبة وحق وزبد وتخلي فيه.